الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تأكل الفاكهة الجافة الفاسدة علامة أنها إنسانة متكبرة على الآخرين في الحياة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأت هذه المرأة أنها تأكل الفاكهة الجافة الصالحة وكان مذاق هذه الفاكهة جميل، علامة على سعة الرزق وطيب المعيشة في الحياة لها، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه يأكل فاكهة جافة بكثرة وبطريقة مبالغ فيها، علامة أن هذا الرجل مبذر في أمواله في الحياة بشكل كبير، والله أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تأكل الفاكهة الجافة، علامة أنها سوف تتزوج رجل طيب الخلق وطيب الدين، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يأكل فاكهة جافة فاسدة في عمله، علامة على حدوث مشكلة كبيرة في هذا العمل، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه يأكل الفاكهة الجافة الفاسدة في بيته، علامة أنه سوف يصاب بمرض في هذا البيت، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنها تأكل الفاكهة الجافة، علامة أن جنس الجنين في بطنها يكون أنثى، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل الفاكهة الجافة وهو في العمل، علامة أنه سوف يتخلص من المشاكل في هذا العمل والمعاناة في هذا العمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تأكل الفاكهة الجافة، علامة أنها تفكر بالزواج بكثرة في هذه الأيام وتريد أن تتزوج، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن طليقها يعطيها فاكهة جافة في المنام، فهذا دليل أن طليقها يريد أن يعود إليها مرة أخرى ويحاول أن يقنعها بذلك، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يأكل الفاكهة الجافة المجففة مع زوجته، علامة على حسن الحياة بينهم، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تأكل الفاكهة الجافة وكانت هذه الفاكهة فاسدة، علامة أنها إنسانة متكبرة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تأكل فاكهة جافة وكان مذاقها جميل، علامة أنها سوف تتزوج إنسان مناسب لها الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح، رواه الإمام البخاري رحمه الله. 100 مرة الواحد يقولهم في 5 دقايق أو 7 دقايق، وبعدين في اليوم من أول صلاة الفجر إلى غروب الشمس، فيعني سهلين خالص.